يا حبيبي شو هالحكي ست نريمان؟ أنا أمنيتي الوحيدة أشوفهم مبسوطين. بتطلع شو عم بيصير معنا؟ ما عم بتشوف؟ إنه شو متوقع أعمل؟ استسلم مثلك؟ أنت هيدي مشكلتك، كل ما نواجه مشكلة بتهربي. هلأ صار الحق علي أنا؟ اطلع برا. نهير خلينا نحكي. سردار بترجيك تروح، ما بقى في شيء نحكيه. لن أعيش من دونك بالحلقات الأخيرة من الأحد للثلاثاء بعد الأخبار على الجديد.